قلت لي نسبة التطابق بينك وبين خيك بالشكل تقريبا 100%. 100%. أنا بلشت لي أول فرق، فرق ثاني، صح، فرق ثالث، معقول، رابع فرق، يعني فرق خامس. لا، المشاهدين كم فارق رح يلاقوا؟ الاستحقاق الأساسي بحياة الإنسان إنه بدنا ننقي شريكة حياتنا. ما في منها اثنين؟ ايه، كل شيء ما في منه اثنين يعني مش موجود بحياتنا. والصدفة لعبت دور آخر شيء، تعرفنا على صبايا تاني.